باوع، هاي اول وحدة، هاي سيارة عالية حلوة، هاي سيارة مال سجناء. هاي شنو؟ الله جميلة. هاي شنو؟ قاطرة، والله سبايدر مان. هاي حلوة، قاطرة ومقطورة. هاي مال سيارات، تشحن هاي بيها ما سيارات. الشارع. وهاي هم تشحن بيها سيارات، يا اروح بيها للملعب. لا والله بيها طالبات، هذول رايحين للكلية. هذا باص، باص هسوني يقول هذا باص. باص. وهاي شنو؟ هاي مكسورة. هاي حلوة. car، car. car، car، هاي حلوة. شوفي، لا مقصود. هسوني. ها. كم وحدة؟ والله احسبهم، احسبهم. كم وحدة؟ هنا اثنين، أربعة. ايش قد؟ خمسة. خمسة؟ إيه. لا يا توقيع، توقيع، توقيع عني. هاي هم حلوة، ايش رايك؟ عني. عن واحدة مليون، واحدة اثنين. يعني هسه انت قسمت قسمة عادلة، قسمتك عادلة. قسمتك هسه صحيحة، واحدة ليان واثنين لك، هذني بس اثنين؟ إيه. يعني هسه انت هذا خمسة، خمسة. تقسيمك كأنه الورث مال العالم. بيب بيب بيب. الورث للنسوان يعطوني هالقد ونستلم هالقد.